القفطان المغربي يضيء سماء العاصمة أبو ظبي. 'Cause I've been running. مهرجان القفطان المغربي Manoir du Caftan في الدورة الثالثة ديالو اللي كانت في قلب العاصمة أبو ظبي، وتميزت هذه النسخة بمشاركة عدد من المصممات المغربيات اللي متعونا بجمالية وفخامة القفطان المغربي، وكذلك حضروا إعلاميين وفنانين بحال الفنان الدوزي والفنانة ديانا حداد والفنانة مريم حسين. وضروري ما نسولوا الحاضرين على القفطان. القفطان المغربي في كلمة. المغرب. فخر المغاربة. 12 قرن للمملكة المغربية الشريفة. أصالة وتراث. أصالة مغربية. التراث المغربي. تاريخ المغرب. أناقة، تراث. الثقافة والأصالة ديال المغرب. أناقة. تقاليدنا، أصالتنا، تاريخنا، أمهاتنا، جداتنا. غادي نقول القفطان مغربي وغادي يبقى مغربي.